اروح اشرب هذا الالف بطل بيبسي وبكست بسكت. فك عمو. يا عمو حبيبي. بس اريد اشتري بطل بيبسي وبكست بسكت. اشتري عمو اشتري. هذا البسكت. اشتري يا عمو. اشتري بطل بيبسي. هاي عمو، هاي بس اثنين بيبسي وبسكت. يلا عمو. من والديك. والديك عمو والله. هات بيبسي. وهذا بطل بسيبس والله اللي شربه اسوي سم عليه. روح ابرد زين ابرد. اسمعوا، انا البيت اللي هنا اشتريت بطل بيبسي خليته بالثلاجه. دير بالكم واحد يتقرب يمه، اللي يتقرب يم البيبسي مالتي اموته، انسفه، اسلح له. سمعتوا؟ وقد احضر من انذر. سمعتوا ولا لا؟ لو اعيد بعد. دير بالكم واحد يتقرب يم البيبسي. هذا اشتريت بطل ما اشتريت بطلتين. الله الله. سمعتوا؟ وقد احضر من انذر. بعد ما عندي خوش. سمعتوا؟ والبيبسي لي خوش. فما وحشة؟ كبرت؟ انت كبرت؟ انت يما زين. دير بالكم واحد يشرب البيبسي، اللي يشرب البيبسي، البيبسي شنو؟ البيبسي موته. هاي لا تقول مصطفى ما قال. يمه. ها يمه. يا بعد روح يا يمه، اشتريت لي بطل مال بيبسي. ايه. خوش. صار لي هواي اجمع على مود اجيب لي بطل مال بيبسي واشربه. خوش. لا تخلين هذول اخواني يشربونه. ماشي يمه؟ صار يا يمه. يا بعد روح يا يمه. اقول لك ابوي وين؟ بالمطبخ. ابوي بالمطبخ. بس لا راح اشوف البطل ويشربه. فيش هذا من جابه يا بطل؟ والله خوش زلمه. يمكن. انت بابا هذا مالتك مو طيب، شوفه. هو انت خليت ببطل بيبسي صفتك كلها وتقول مو طيب، ليش؟ هذا البيبسي افتح، جايب لي بيبسي ب 500 بكي، من الله طيح حظك. ليش شمرت البطل؟ ايش؟ لا لا يا ظالم يا ظالم تجرح احساسي، انت اللي بعتني بعتني يا اعز ناس. ابو يقول مو طيب، واحد يقول حبيبي مو طيب. انا صار شويه بكتك وخاطرك. الحمد لله والشكر شربت لي بيبسيه.